وقد بينا هذا القول الأول، وأيضا بينا القول الثاني وهو قوله وكلا المدح أيضا مخصوص بالاختيار. هذا كان هو القول الثاني، وقد بينا هذا أيضا فيما سبق، يعني أن الجمال في المدح أيضا اختياري، يكون في اختيار الممدوح، كما أن الجمال الذي وقع محمودا به في الحمد اختياري، كذلك الجمال في الممدوح به في المدح بأن يكون الجمال ممدوحا به أيضا اختياري. هذا كان هو القول الثاني. فالجمال إن صفة الجمال أو الفعل الجميل سواء كان محمودا به أي وقع مسندا إلى المحمود في الحمد، وسواء كان ممدوحا به أي وقع مسندا إلى الممدوح في المدح، كل منهما اختياري. هذا ما قال صاحب الكشاف وصاحب الفائق. هذا كان مدعاهم، ولذا قالوا أن الحمد والمدح أخوان، ومعنى الأخوة أن الجمال في كل منهما اختياري. هذا هو الأخوة. ولكن ورد عليه الاعتراض بأن في قولنا مدحت اللؤلؤ، فإنما يكون اللؤلؤ ممدوحا لأجل الصفاء ولأجل الجمال والحسن، والحسن والجمال والصفاء للؤلؤ ليس في اختيار اللؤلؤ، لأنه جماد ليس له اختيار. فقالوا ومثال اللؤلؤ مصنوع، أي إنه مصنوع واختراعي، لا يصح أن يكون سندا ودليلا، لأنه لم ينقل من عرب الأربعة. هذا ما قالوا، أي قال صاحب الكشاف والفائق. ولكن لو نظرنا في قولهم فنقول هذه تحقيق لغوي، لا أنه مسألة استدلالية عقلية، أن هذه تحقيق لغوي، يعني نحن نتبع اللغة، فإن وجدنا في اللغة أن الجمال الذي وقع محمودا به في الحمد كما أنه اختياري، كذلك نجد في اللغة أن الجمال الذي وقع ممدوحا به في المدح أيضا اختياري. وهذا تابع لتتبع اللغة، ومحض الدعوة لا يكفي، وما أقاموا عليه السند هو تتبع اللغة. هذا كان هو القول الثاني، وسيأتي في مير زاهد تفسير هذه الأقوال. ثم بين القول الثالث، وقد كان الدرس موقوفا على قول الثالث فيما سبق، فقال وقيل الحمد يوم الاختيارية وغيره أيضا كالمدح. هذا هو القول الثالث، يقولون أن الجمال في الحمد الذي هو محمود به، أي تحقق الحمد بإسناد هذا الجمال في لسان الحامد إلى المحمود، فالجمال الذي وقع في الحمد منسوبا إلى المحمود عام من الاختياري وغير الاختياري، سواء كان اختياري أو غير اختياري، لا يشترط فيه الاختيارية. كالمدح، أي كما أن الجمال الذي وقع في المدح محمودا به
ممدوحا به، أي تحقق المدح بإسناد هذا الجمال إلى المحمود، أيضا يعم سواء كان اختياريا أو غير اختياريا. فهذا هو القول الثالث. وليس لهم سند أيضا في اللغة، إلا إننا نقول إنه لا يستحيل أن يكون الجمال الذي نبين باللسان في المحمود به أو الممدوح به أعم من الاختياري وغير الاختياري. لا يزر، يعني لا يزر أن يكون أحدهما اختياريا والآخر غير اختياري، بل الحمد يتحقق بالجمال، أي بإسناد الجمال سواء كان اختياري أو غير اختياري. لا مانع لعدم تحقق الحمد عند الاشتراط، يعني لا مانع لتحقق الحمد من أن يكون الجمال في اختيارين أو غير اختيارين، وكذلك لا مانع في تحقق المدح أن يكون الجمال الذي وقع ممدوحا به اختياريا أو غير اختياريا. ولكن الأهم في هذا الباب هو اللغة، لأنه تحقيق لغوي لا عقلي، ليس من مسائل العقلية الاستدلالية، ولا تحقيق لغوي. فاللغة ما وجدنا بأن يخصص اللغة الحمد بالاختياري والمدح بأعم من الاختياري وغير الاختياري. فلذا نقول أن الجمال الذي وقف في الحمد محمودا به أعم من يكون اختياري وغير اختياري، لا ينافي الحمد. وكذلك الجمال الذي وقف ممدوحا به في المدح لا ينافي مع المدح. فلذا قالوا أن الجمال أعم من الاختياري وغير الاختياري، سواء كان في الحمد أو في المدح. إلا أنه يجب أن يكون المحمود عليه اختياريا. هذا حصة لقول الثالث، إن القائل الثالث يقول أن الجمال الذي يكون محمودا عليه هو يكون اختياريا، أما الجمال الذي وقع ممدوحا عليه فهو أعم اختيارين وغير اختيارين. فالحاصل إن الحمد والمدح متحدان بإدبار الجمال الذي هو محمود به وممدوح به، حيث إنه أعم اختيارين وغير اختيارين، وفرقهما في المحمود عليه والممدوح عليه. فالمحمود عليه يختاري وجوبا، وأما الممدوح عليه في المدح فإنه أعم اختيارين وغير اختيارين. فتأمل إشارة إلى رد هذا القول، واصل رد أن المحمود به والمحمود عليه متحدان بذات، وكذلك الممدوح به والممدوح عليه متحدان بذات، حيث أن التفسير المختار للمحمود به هو أنه وصف وجمال حسن نسنده إلى المحمود في اللسان، فهذا هو المحمود به. وأما المحمود عليه فهو عبارة عن الجمال من حيث أن المحمود متصف به في الواقع أو في ادعائنا، يعني نحن ندعي ذلك. فعلم أن المحمود به والممدوح والمحمود عليه متحدان بذات، وكذلك في المدح الممدوح به والممدوح عليه متحدان بذات. وكيف تقولون أن المحمود به في الحمد أعم من الاختياري وغير الاختياري، وأما المحمود عليه فهو اختياري؟
ما الدليل على ذلك؟ بخلاف الممدوح عليه لأنه أعم، أي أن المحمود عليه اختياري في الحمد، لكن الممدوح عليه أعم، اختياري أو غير اختياري كالممدوح به. فتأمل إطراز على ذلك التوجيه هذا. ويمكن أن يقال في الجواب لصحة هذا القول الثاني، هذا القول الثالث، أن بين المحمود به والمحمود عليه نسبة عموم والخصوص مطلقا، أو بين المحمود به والمحمود عليه نسبة عموم والخصوص من وجه. فصح أن يقال أن المحمود به في الحمد أعم من الاختياري وغير الاختياري، وأما المحمود عليه هو اختياري. فصح هذا التفرقة باعتبار أن بين المحمود به والمحمود عليه نسبة العموم مطلقا، بحيث نقول أن المحمود به كما قلنا هو أن نسند إلى المحمود جمالا، وبهذه الحيثية إذا أسندنا إلى المحمود جمالا أي في اللسان يسمى محمودا به. ومن حيث أن هذه الجمال مدخولا لكلمة على، كما نقول حمدت زيدا على علمي، هو محمود عليه. فبين المحمود به والمحمود عليه العموم والخصوص مطلقا، أي كل ما كان محمود عليه، أي كل جمال وكان محمودا عليه، أي مدخولا لكلمة على، كما نقول حمدت زيدا على علمي، فهو محمود به أيضا، لأنه وصف حسن منسوب إلى المحمود في اللسان، فكل محمود عليه محمود به، ولا عكس، لأنه جاز أن يكون محمود به يعني الوصف الحسن بحيث أسندناه إلى المحمود، إلى المحمود، ولا يكون محمودا عليه، يعني لا يكون مدخولا لكلمة على، بل يجوز أن يكون مدخولا لكلمة الباء. فبينهما عموم وخصوص مطلق، فالمحمود عليه أعم مطلقا والمحمود به أخص مطلقا. فجاز هذه التفرقة بأن المحمود به أعم اختياري وغير اختياري، والمحمود عليه هو اختياري، لأن المحمود عليه أخص والمحمود به أعم. فجاز التخصيص في الأخص وجاز التعميم في العام. ويمكن أن يقال يعني إشارة في تأمل أن بين المحمود عليه والمحمود به نسبة العموم من وجه. فالمحمود به ما ذكرنا سابقا، وأن الوصف الحسن إذا أسندناه في اللسان إلى المحمود فهو محمود به، وأما المحمود عليه فعبارة أما كان يعني الجمال الذي كان باعثا على الحمد، أي على حمد الحامد. فالحاصل أن المحمود به هو الوصف الحسن المسند في اللسان، وأما المحمود عليه فما يكون باعثا على الحامد حمد المحمود. فبين المحمود به والمحمود عليه نسبة العموم من وجه، والعموم من وجه يقتضي المواد الثلاث: مادة الاجتماع ومادتان للافتراق. فمادة الاجتماع إذا أعطيت من أمر درهما، فإذا أعطيت من أمر درهما أي أعطيت لك من أمر درهما مثلا، فحمدته لأنك صرت مسرورا بذلك إذا أعطيت من أمر درهما.
فحمدته وأثنيته على إعطاء الدرهم. فإذا حمدته وأثنيته على إعطاء الدرهم باللسان فيصدق إنه وصف حسن مسند إلى المحمود باللسان، فصار محمودا به. فصار محمودا به. وإن حمدته في هذه السورة، أي إذا أوتيت من أمر درهما على علمه مثلا، فالوصف الحسن المسند هو العلم، فالمحمود به هو العلم، والمحمود عليه هو الإعطاء، إعطاء الدرهم، فقد افترق. فإذا أوتيت من أمر درهما فحمدته وأثنيته على إعطاء الدرهم، فهذا مادة الاجتماع، لأنه أوتيت من أمر درهما وأحسن الأمر معك بإعطاء الدرهم، فأثنيته على إعطاء الدرهم، فقد أسندت الوصف الحسن باللسان وإعطاء الدرهم، فكان إعطاء الدرهم محمودا به. والباعث أيضا يكون إعطاء الدرهم، فإعطاء الدرهم محمودا به ومحمودا عليه، وهذا مادة الاجتماع. وما مادتان الاشتراك فهو أن إعطاء الدرهم وصف حسن مسند للمحمود، وبهذا الاعتبار محمود به، يعني أن إعطاء الدرهم وصف حسن مسند إلى المحمود. ولكن حمدته في هذه السورة على علمه مثلا، فالباعث على الحمد هو إعطاء الدرهم، ولكن إنك أثنيته في هذه السورة على علمه لأنه عالم جيد مثلا، فالمحمود به هو العلم، لأن الوصف الحسن مسند للمحمود والعلم. وأما ثناؤك له فهو على علمه، فالباعث عليك هو العلم، فعلمه محمود عليه لا المحمود به، فبينهما عموم من وجه يستحقق المواد الثلاث. فإذا أوتيت من أمر درهما وأثنيت على إعطاء الدرهم، فالباعث أيضا إعطاء الدرهم، وأثنيت أيضا ونسبت أيضا، يعني أسندت أيضا إعطاء الدرهم، فهذا مادة الاجتماع. وإذا أوتيت من أمر درهما وأثنيت على علمه، فالمسند وإعطاء الدرهم محمود به، ولكن أثنيته على علمه، فالمحمود عليه هو علمه، فهذان مادتان للافتراق، فبينهما عموم من وجه، فيمكن أن يكون أحدهما اختياريا والآخر أعم، فيمكن أن يكون أحدهما أعم، أو يعني والآخر غير، فيمكن أن يكون المحمود به أعم والمحمود عليه أخص. هذا هو تحقيق قولي فتأمل. ويمكن أن يكون فتأمل إشارة إلى إتمام الدليل السابق عند القول الأول، يعني إذا بينا القول الأول وقلنا أن الجمال في الحمد، يعني أن الحمد هو الوصف بالجميل، يعني إن الحمد هو الثناء باللسان، وقع اللسان على جمال المحمود، فهذا الجمال محمود به مسند إلى المحمود في اللسان، فهذا محمود به، فهذا محمود به اختياري.
ففي قولي فتأمل إشارة إلى تمامية الاستدلال، حيث نقول إن الجمال صفة للفعل والفعل لا يكون إلا بالاختيار، ينتج أن الجميل صفة لما لا يكون إلا بالاختيار. والنزم مع الكبرى أن الجميل صفة لما لا يكون إلا بالاختيار، وكل ما هو صفة الاختيار فهو اختياري، فالجميل اختياري. وأشار إلى الاعتراضات في قوله فتأمل. فالاعتراض الأول إن الجمال ليس صفة للفعل، بل قد يكون صفة للذات، كما نقول زيد حسن أو نقول زيد جميل، والجمال صفة ذات. والجواب في قوله فتأمل أن مرادنا أن الجمال الذي وقع في كتبهم يقيد بهذا القيد بأنه صفة للفعل، لأن الجمال الذي وقع في كتبهم ليس إلا صفة للفعل، فنحن نوجه الجمال الذي وقع في كتبهم من التفسير الحمد لا يكون إلا صفة للفعل، وإن كان الجمال المطلق أعم بأن يكون صفة لذاته، وقد يكون صفة للفعل، كما نقول زيد جميل. هذا هو الجواب. والاعتراض الثاني إنك قلت أن الجميل صفة الفعل وفعل لا يكون إلا بالاختيار، فيعترض على الكبرى إن الفعل قد يكون غير اختياري، كما نقول رشاقة القد، فرشاقة القد جمال هذا، يعني إن الفعل يعم الاختيارية وغيره. أما ترى إلى قولنا أي إلى حركة المرتعش مثلا، فإنه فعل وغير اختياري. هذا هو الاعتراض الثاني. والجواب عن هذا الاعتراض أن الفعل وإن كان عاما، كما نقول لحركة المرتعش فعل، وهذا غير اختياري، أن الفعل وإن كان عاما بحسب اللغة لكنه خاص بإدبار العرف، يعني عرفا الفعل خاص بالاختياري، وإن كان الفعل في لغة أعم من الاختياري وغير اختياري. فلا يقال لرشاقة القد أنه فعل، يعني لا يقال لرشاقة القد أنه فعل في العرف وإن كان فعل في اللغة. والاعتراض الثالث إنك قلت أن الجميل صفة للفعل والفعل لا يكون إلا بالاختيار، فالجميل صفة لما لا يكون إلا بالاختيار، وكل صفة الاختيار اختياري، فالجميل اختياري. فورد الاعتراض على هذه الكبرى بأننا لا نسلم أن صفة الاختيار اختياري. ألا ترى إلى الصلاة، الصلاة فعل اختياري والصفة حسن غير اختياري. هذا هو الاعتراض الثالث. ولكن يمكن الجواب بأن المراد من الصفة هو الصفة التي تكون محمولا بالمواتات، يعني الصفة التي تكون محمولا بسبب اتحاد الوجودي، والحسن محمول على الصلاة بالحمل الاستكاكي، فيقال الصلاة ذو حسن، فيقال الصلاة ذو حسن، ولا يقال الصلاة حسن. هذا هو الجواب على ما ذكره المحشي. ولكن نتردد في ذلك بأنك تقول أن الفعل اختياري والصفة غير اختياري، يعني إن الصلاة اختياري والحسن غير اختياري،
وإنك تقول أن صفة الاختياري اختياري، فالحسن صفة الصلاة والصلاة اختياري والحسن غير اختياري. ولكن نقول لما لا يكون الحسن غير اختياري؟ كما أن الصلاة اختياري، يعني يصدر الصلاة قياما وركوعا وقراءة والقعدة والسلام بالاختيار والإرادة، فكذلك الحسن أيضا بالاختيار والإرادة. فإذا تؤدي صلاة بالاطمئنان وبالحسن وبالخشوع والخضوع، وهذا حسن، وهذا وصفة اختياري. كما أن الصلاة اختياري، أي تصدر صلاة عنك باختيارك وبإرادتك، كذلك الحسن اختياري، لأن تحقق الحسن أيضا إنما يكون بالإرادة. إذا أردنا صحة القيام وصحة الركوع وحسن القراءة وحسن القعدة والتواضع والخشوع، فهذا حسن. هذا هو الجواب الآخر عن هذا الاعتراض. وإذا يمكن أن يقال أن قوله فتأمل إشارة إلى اعتراض آخر، وإنك تقول أن هنا قياس مساواة، لأن القياس هو لينتج نتيجة ثم نجعل تلك النتيجة الصغرى ونزوم مع الكبرى فينتج نتيجة المطلوبة. مثلا نقول الجميل صفة للاختيار، الجميل صفة للفعل، والفعل لا يكون بالاختيار، لا يكون إلا بالاختيار، فالجميل صفة لما لا يكون إلا بالاختيار، وكل ما هو صفة للاختيار اختياري، فالجميل اختياري. فلما سمي هذا قياس المساواة؟ فإنه ليس في صغرى مساواة أي مقدمة المساواة، ولا كبرى مقدمة المساواة، ولا النتيجة الأولى نتيجة المساواة، ولا النتيجة الثانية، فلما سمي هذا قياس المساواة؟ والجواب أن قياس المساواة إنما عبارة أن ينتج القياس الأول نتيجة غير مطلوبة، ثم تجعل النتيجة الغير المطلوبة صغرى وتزوم مع الكبرى فينتج نتيجة مطلوبة، وهذا إنما يتحقق أولا ومتبادرا وعرفا في مقدمة المساواة. فلذا نسمي كل ما كان من هذا القبيل قياس مساواة، لأن هذا القياس الذي ينتج نتيجة غير مطلوبة ثم تجعل النتيجة غير المطلوبة الصغرى وتزوم مع الكبرى ثم ينتج نتيجة مطلوبة، هذا القياس إنما ورد على سبيل التبادر وفي العرف في مقدمات المساواة، كما نقول أمساوي لبا وبا مساوي لجا ينتج، فأم مساوي لمساوي لجا، ثم نجعل هذه النتيجة الصغرى ونقول أمساوي لمساوي لجا، وكل مساوي لمساوي لشيء مساوي لذلك الشيء، فينتج أمساوي لذلك الشيء آنجا. فلما يعني ورد هذا القياس في العرف وابتداء في مقدمات التي هي مقدمات المساواة، فلذا سمي هذا قياس المساواة، وإن لم يكن المقدمات في وإن لم يكن في المقدمات لفظة المساواة، ولكن كلها من قبيل قياس المساواة هذا. ويمكن أن يكون التأمل إشارة إلى اعتراض آخر، أنك تقول أن الجميل اختياري في المحمود به، فلا نسلم أن الجميل في المحمود به اختياري. ألا ترى إلى قوله سبحانه وتعالى عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، فوصف المقام بالمحمود،
ولا شك أن جمال المقام ليس في اختيار المحمود عن المقام، لأن المقام غير ذي أكل. فكيف تقول أن الجمال في الحمد اختياري، وأن جمال المقام ليس في اختيار المقام؟ هذا هو السؤال. وأيضا نقول السؤال الثاني، إن الرب سبحانه وتعالى يحمد نفسه بصفاته الجليلة، مع أنه لا اختيار له في إصدار صفات، لأنه لو كان له اختيارا في إصدار صفات للزم حدوث الصفات، لأنه كلما صدر الشيء بالاختيار والإرادة لا يكون إلا حادثا والتالي باطل، لأن صفاته تعالى أزلية. هذا هو الاعتراض. إلا أن يقال، إني نقول في الجواب أن المراد من المحمود في الآية الكريمة أي عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. مراد بالمحمود في الآية الكريمة ممدوح به مجازا، وأما إطلاق الحمد على ثنائه تعالى فإذا مجاز لا حمد حقيقي، بل بمعنى المدح. ويمكن أن يجاب عن الثاني بأن المراد بالاختيار أن يكون فاعله مختارا في أفعاله، وإن لم يكن الصفات المأخوذة في الحمد بخصوصها صادرة بالاختيار، ولكن صفات يكون لفاعل المختار في أفعاله. ولا شك إن الرب سبحانه وتعالى فاعل مختار في أفعاله. هذا ما قلنا، والتفصيل إن شاء الله لهذه المذاهب الثلاثة سيأتي في مير زاهد. ثم قال المصنف الذي هدانا لهذا، نقف على هذا. كيف